والسنو بلو تكنيك تعتمد باختصار على أنه نحن بالنسبة للكلاس 2 حنشوف طبعا مجموعة من التقنيات حسب بناء الجدار الأخير المينائي من عملية البناء، لكن بالمقابل هي بتقلل كتير وقت الإنهاء والتلميع. لذلك حنشوف طبعا مع الكلاس 1 بيكون السي فاكتور هو الأعلى مع الكلاس 1 والكلاس 5. هون نحن ممكن نعملها سواء بطريقة الأوبليك لايرنج تكنيك أو بطريقة الثري سايد تكنيك. ومن هون بتبرز أهمية أنه نعمل الانكريمنتال تكنيك. طبعا هي الطريقة تدعي لأنها تقلل السي فاكتور بشكل كبير. طبعا دائما لما نحن نحط الطبقة نبدأ التصليب من خلف الجدار، لأنه دائما الكومبوزيت أو استخدم البالك فلو فوق الكومبوزيت لما يكون في عندي اعتبار ميكانيكي متوسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع في محاضرة اليوم في سلسلة الكومبوزيت ريستوريشن ستيبس نحكي عن خطوة مهمة هي الباكينج اوف كومبوزيت، بمعنى عملية دك الكومبوزيت تخضع لبعض الاعتبارات لازم نعرفها بسبب التقلص التصلبي، بسبب إمكانية حدوث هايبر سنسيتيفيتي بعد تطبيق حشوات الكومبوزيت إلها علاقة بعملية الباكينج. حنعرف اليوم من خلال محاضرة اليوم الطرق المختلفة للباكينج اوف كومبوزيت في الأسنان الخلفية، وأيضا اللايرنج تكنيك على مستوى الأسنان الأمامية. ناخذ أهم الاعتبارات والنصائح. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة إلى وسائل التواصل الاجتماعي، يسرني تفاعلكم وتواصلكم. أيضا أكرر حاجتي لدعمكم من خلال الاشتراك، من خلال المشاركة، ومن خلال الإعجاب والتعليقات. بداية قبل أن نبدأ بالحديث عن تقنيات دك الكومبوزيت المختلفة هنحكي عن عامل مهم جدا اللي هو السي فاكتور. والحقيقة لابد من الحديث عن هذا العامل لأنه يبرز أهمية وضع طريقة تطبيق حشوات الكومبوزيت داخل الحفرة بطريقة تقلله قدر الإمكان. السي فاكتور هو باختصار عدد الجدران البوندد على عدد الجدران الانبوندد داخل الحفرة. لذلك حنشوف طبعا مع الكلاس 1 بيكون السي فاكتور هو الأعلى مع الكلاس 1 والكلاس 5، لأنه السي فاكتور هو يساوي 5، وهون مع الخمسة بيكون في عندي هاي ستريسز عم تطبق. طبعا مثل ما شايفين حفرة الصنف الأول نحن بنعمل بوندد على الباكال واللينجوال والميزيال والديستال وعلى الفلور اوف ذا كافيتي، فعندنا 5 جدران، في حين انه جدار واحد هو السطح الإطباقي للحشوة بيكون غير بوندد، فبيكون في عندي هون السي فاكتور 5. هذا يعني انه نحن عندنا عملية تقلص على مستوى الجدران كبيرة، فهذا بيؤدي لانه كل ما كبر السي فاكتور يكون في تأثر للبوند من عملية الكيورينج البوليمرايزيشن أكبر. طبعا هناك مجموعة من العوامل اللي ممكن تقلل من السي فاكتور غير موضوع الباكينج اوف كومبوزيت. ممكن التقليل من السي فاكتور من خلال البريبريشن جيومتري، هندسة التحضير، من خلال دك الحشو على طبقات، من خلال السوفت ستارت، مبدأ الاي دي اس حكيت عنه، الاميديت دنتين سيلينج بتطبيق الفلو او حتى بالساندويتش تكنيك من خلال الجلاس اينومر. طبعا مع الكلاس 2 بنشوف كيف نحن عندنا الانبوندد وول هي 2 جدار حشوي غير مستند على جدران سنية، وباقي الجدران تقريبا هي 4، فبيكون في عندي طبعا في عندنا أيضا الجدار الداخلي للسن، فبيكون في عندي السي فاكتور 2 بيكون أقل ما يمكن، بيكون 2/10 مع الكلاس 4، لأنه بيكون عندي سطح واحد بوندد و5 سطوح غير بوندد. ومن هون بتبرز أهمية أنه نعمل الانكريمنتال تكنيك، نعمل اللايرنج تكنيك، يلي الحقيقة بيحقق لي أمرين. أول شيء بيعطيني عمق أفضل للتصليب، لأنه نحن بنعرف أنه الكيورينج اللايت كيور بيبقى عنده limited depth يقوم بعملية البوليمرايزيشن. أيضا الريزيدوال ستريس كونسنتريشن، الجهود المتبقية تكون تركيزها أقل لما بنعمل لايرنج، لأنه مع الحشوات الكبيرة بيكبر كتير حجم التقلص التصلبي أو الشرينكج، فبيؤدي لعملية شد كبيرة على البوند. لو كان نحن عم نستخدم بوند ضعيف فممكن حتى تحصل جاب تكون مو بس سبب لهايبر سنسيتيفيتي، ممكن تكون سبب لسكندري كاريز ولا فشل الحشوة بشكل عام. نحن من خلال عملية الباكينج اوف كومبوزيت ممكن نميز أول شيء على مستوى المادي بين 3 تقنيات. إما نحن نستخدم الكونفنشنال كومبوزيت الهايبريد العادي على شكل طبقات، أو نستخدم بالك فيل مرة واحدة، لأنه نحن بنعرف إنه بيعطيني عمق تصليب 4 ملم تقريبا إلى 5، أو إنه نستخدم نحن البالك فلو المملوء يلي يصلح كبالك، ونكمل بالكونفنشنال كومبوزيت. طبعا لو نحن نظرنا لهذا الجدول حنشوف انه تقنية البالك فيل تعطيني اكبر قوة، لما نشوف انه نحن محتاجين تقريبا اعلى قيمة لحتى يحصل الكسر الحشوي عندها،
في حين يكون الأقل مع البالك كفلو وفوقه الكومبوزيت العادي. أيضا حنشوف المعامل فيبل، بنشوف إنه هو أكبر مع البالك فلو وفوق الكومبوزيت العادي، وأقل مع البالك فيل بشكل كامل. طبعا المعامل فيل بيعطيني فكرة عن تجانس المادة وتوزيع القوى، بيعطيني فكرة عن كيفية توزيع القوى على سائر أجزاء المادة. فحنشوف انه مع البالك فيل بيكون هو القيمة اكبر. كل ما القيمة كانت اكبر كل ما كان عندنا مادة متجانسة اكثر، وكل ما كان توزيع القوى اكبر، مما يعني بانه القوى تتوزع بشكل متساوي وآني على جميع اجزاء المادة. واذا بدنا نشوف ايضا كقوة للمادة، حنشوف انه مع الكومبوزيت العادي بيكون الاضعف تقريبا 246 ميجا باسكال، مع البالك فيل بشكل كامل بتكون 352 ميجا باسكال. لكن لازم نعرف انه بالرغم من انه البالك فيل بشكل كامل اعطاني قوة اكبر، انما السي فاكتور ربما هو يعتبر الأسوأ. من هون اجت فكرة انه نحن نعمل طريقة لا تعتمد فقط على المادة المستخدمة، بل على طريقة تطبيق الكومبوزيت. أنصح جدا بقراءة هاي المقالة Incremental Techniques in Direct Composite Restoration بالجورنال اوف كونسرفاتيف دينتستري بال2017. الحقيقة راح أعتمد عليها لأعطيكم بعض الخلاصة اللي تتعلق بتقنيات الدك المختلفة للكومبوزيت. أول طريقتين ممكن استعمالهم في دك الكومبوزيت هي الطريقة الفيرتيكال وعندنا الطريقة الهوريزونتال. بالنسبة للدك الأفقي أو الهوريزونتال باكينج بنعمل طبقات أقل من 2 ملم، لأنه سماكة اللايت كيور اللي بيقدر يعملها تصليب هي 2 ملم وأقل. بالرغم من أنه بتقل التقلص التصلبي مع هاي الطريقة، لكن الحقيقة بتزيد هاي الطريقة السي فاكتور بشكل كبير، لأنه هي جالسة تعمل شد على مستوى الجدران من الجانبي الحفرة، فبتؤدي لتقلص أكبر ولا تركز للجهود أو الستريسز أكبر. الطريقة الثانية اللي هي الطريقة العمودية تعتمد على أنه نحن نعمل رقاقات الكومبوزيت بطريقة عمودية تدريجيا، نبدأ من جدار وننتهي بالجدار الآخر. طبعا دائما لما نحن نحط الطبقة نبدأ التصليب من خلف الجدار، لأنه دائما الكومبوزيت بيتجه نحو اللايت، فهذا بيعزز ارتباطه، بيعزز ارتباط البوند. الطريقة هي تدعي على أنه هي تقلل الجاب. بسبب هاي الطريقة حتى بالكيورينج بتقلل الفجوة اللي موجودة عند الجدار الملاصق بين الحشوة والسن، وبالتالي تقلل الهايبر سنسيتيفيتي أو الحساسية بعد وضع حشوات الكومبوزيت. لكن لا تزال هناك قيم كبيرة للتقلص التصلبي وللجهود، مما دعا يتم التفكير بابتكار تقنيات أخرى في دك الكومبوزيت. فظهر عنا ما يدعى بالسكسيسيف كاسب بيلد اب تكنيك. هون الحدبات تبنى كل حدبة لوحدها، يعني بنعمل عملية بناء بالكومبوزيت لكل حدبة لوحدها ولحد الميناء، يعني لحد الملتقى المينائي العاجي. وبعد ما نعمل بناء كامل السن، طبعا هذا بيؤدي لأنه تستغرق وقت أطول بعملية البناء، لكن بالمقابل هي بتقلل كتير وقت الإنهاء والتلميع. حنشوف طبعا مجموعة من التقنيات حسب بناء الجدار الأخير المينائي من الحشوة. طبعا حنشوف إما أنه نحن نبني الميناء والعاج بشكل كامل مثل ما شايفين، حدبة حدبتين، بعدين سوينا الثالثة، بعدين سوينا الرابعة، وبنحاول دائما نسوي يعني ما نبني فوق الخط السن بحيث أنه يصير التمادي مباشرة، هذا بيقلل وقت الإنهاء والتلميع. ممكن الطبقة الأخيرة المينائية أنه نحن نبنيها بالاندكس، نعمل مثل الاندكس، ممكن حتى قبل البدء بالحفر، وبالتالي بعد ما نحن نوصل بعد ما شكلنا كل الحدبات بنحط الاندكس وبنطبقه فوق الطبقة الأخيرة الكومبوزيت المينائي ليعطيني شكل النهائي. وطبعا هون بيكون وقت الإنهاء والتلميع بشكل جدا قليل، ونحن بهاي المرحلة قبل ما نحط الاندكس بنحط إذا بدنا نعمل أي ستين قبل ما نحط الفاينل امبريشن أو الفاينل اندكس. أيضا ممكن نحن إنه نقترح عمل بالك فيل من الكومبوزيت وبيتم بناء فوقه، بيكون بلون غامق يعني، وفوقه بنبني الميناء اللي بيكون بلون فاتح أو شفاف. ممكن هون كمان نستخدم دليل إطباقي من خلال أخذ طبعة على السطح الإطباقي ونبني بالعاج، ثم آخر طبقة بنطبق الإندكس. نستخدم كومبوزيت أقل ملء بحيث نقدر ياخد شكل الإندكس ويعطيني شكل سطح الطاحن بشكل صحيح. هذا بالنسبة للسكسيسيف كاست بيلد اب تكنيك. نشوف شلون بنت الحدبات واحدة وراء أخرى إلى أنه نحن وصلنا للشكل النهائي. عندنا أيضا الطريقة اللي هي الأوبليك
باكينج بمعنى عملية الدك المائل. هون نحن ممكن نعملها سواء بطريقة الأوبليك لايرنج تكنيك أو بطريقة الثري سايد تكنيك. الطريقة الأوبليك لايرنج تكنيك تعتمد على أنه نحن بنحط عدة طبقات للكومبوزيت على شكل ويدج مثل ما شايفين، بنحطها تباعا وبنبني السطح أو بنبني الكافيتي بهذا الشكل. بداية من خلال جدران الحفرة بنبدأ دائما الويدج مثل ما شايفين، الأول على هذا الجدار والثاني على هذا الجدار، وبنبدأ نحن نطلع بالويدج وبعدين نبني المنتصف. طبعا هون بنطبق اللايت من الجدار المقابل بحيث نوجه نحن عوامل التبلمر نحو سطح الإلصاق مما يقلل من السي فاكتور. ممكن أيضا استخدام الثري سايد تكنيك واللي تستطب خصوصا مع حفر تتطلب وضع مساند أو ويدج. نبدأ هون نحن نحط كومبوزيت فلوبل، ممكن حتى نستخدم بالك كومبوزيت على القعر ونوجه الضوء من جهة المسندة. إذا كان عندي أنا ماتريكس شفافة بيكون كتير ممتاز لأنه بقدر أضمن انطباق صميمي بين الكومبوزيت بهالمكان وبين الجدار اللثوي. عادة هاي المنطقة الحقيقة منطقة ضعف بيتم فيها كثير من الأخطاء فيما يتعلق أنه نحن نعمل حشو صميمي في منطقة صعبة المشاهدة والوصول، ونحن مجرد طبقنا اللايت بعدين بنحط الويدج الثاني، بعدين الويدج الثاني، بعدين الويدج الثالث، فصار في عندي بهذا الشكل 3 سايت، جدار الآخر بملأ النص وهكذا إلى أنه أنا أوصل للطبقة المينائية وأعملها بالإنامل. طبعا هي الطريقة تدعي لأنها تقلل السي فاكتور بشكل كبير. وبدنا ننتبه في عملية الثري سايد تكنيك أو الويدج أنه نعرض الكومبوزيت للايت أكثر من المعتاد لنضمن تصلب المناطق هي العميقة المختلفة. في 2019 بالجورنال اوف ميكانيكال بيهيفير اوف بايوميديكال ماتيريالز دراسة عن طريقة البالك فلوبل اللي حكينا عنها في بداية المحاضرة، وقلنا انه هي تعتبر تقريبا متوسطة من ناحية القوة، اقل من البالك فيل واكثر من الكونفشنال كومبوزيت. الطريقة هي تعتمد على انه نحط بالك فلوبل ونكمل بالكومبوزيت العادي. بالك فلوبل مثل الاس دي ار ومثل ال 3 ام ومثل ايفوكلار معظمهم صار الان بيعملوا او بيتيحوا البالك فلوبل. تؤكد هذه الدراسة على انه فعلا تقنية البالك فلوبل والتكملة بالكومبوزيت هي تقنية واعدة لحشوات الصنف الاول اللي بتميز بسي فاكتور عالي خصوصا مع منطقة البريمولار، وبسبب انه البريمولار ما بتحتاج القوة الكبيرة اللي بنحتاجها في المولار، لكن بالرغم من ذلك لا يزال البالك العادي أقوى من الناحية العملية. فهون محاكمة الطبيب بحسب الحالة، بحسب اطباق المريض، بحسب ما يحتاج من قوة، بحسب موقع السن، بحسب موقع الحفرة، نختار دوما الطريقة الأفضل. هل نستخدم بالك فيل بشكل كامل لما بيكون في عندي اعتبار الميكانيكي كتير له أولوية، أو استخدم البالك فلو فوق الكومبوزيت لما يكون في عندي اعتبار ميكانيكي متوسط، أو روح باتجاه الحشوات الكومبوزيت الكونفنشنال مع الحشوات اللي ما لها عمق كبير، الاعتبار الميكانيكي أقل صرامة، وبالتالي هون أنا ببحث عن خيارات أكثر جمالا من خلال الكومبوزيت العادي. أيضا هناك تقنية السنو بلو، والسنو بلو تكنيك تعتمد باختصار على أنه نحن بالنسبة للكلاس 2 تطبق هي مع الكلاس 2. نحن كلاس 2 فممكن أنا أطبق هاي الطريقة، تعتمد على أنه نحن أول شيء نبني جدار لثوي اللي مثل ما قلت هو دائما نقطة ضعف في حشوات الكومبوزيت. عادة بيكون الخلل في الحشو بهالمنطقة اللي بيحصل جاب وبيؤدي لحصول نكس للنخر، فنبنيها من خلال طبقة 2 ملم تقريبا من الهايلي فيلد فلوبل كومبوزيت. بنجيب فلوبل مملوء بشكل كبير ومنطبقها بهالمادة بهالمنطقة طبعا مع وجود الماتريكس. بعد هيك نحن بعد ما نضمن تصلب هالمنطقة بنبني جدار الملاصق طبعا حسب نوع الماتريكس اللي عم نستخدمها. سماكة السيرفايكال اريا اللي بالهاي فيلد فلوبل 2 ملم على الأقل، ولازم تكون سماكة الجدار الملاصق اللي بنيناه بالكومبوزيت العادي بالهايبريد كومبوزيت يعني تكون تقريبا 1.5 ملم على الأقل. بعد ذلك نبني عمق الحفرة بالدنتين بادي، بنستخدم ممكن الكومبوزيت البالك أو نستخدم الفلوبل العالي المملوء بشكل كبير. بعد هيك بنستخدم كطبقة أخيرة الاناميل لاير الكومبوزيت الهايبريد كومبوزيت أو الاناميل كومبوزيت الكونفنشنال. بهذا الشكل مثل ما شايفين نبني الطبقة الجدار اللثوي، بعدين بنبني السطح المحوري، وبعدين بنبني الدنتين أو البادي،
وآخر شيء طبقة الإنامل بالطريقة اللي حكيناها. طبعا لابد يكون في عندي عمق الحفرة باتجاه جدار اللبي للقناة، الجدار الإكزيال أو المحوري تقريبا 2 ملم، ويكون عمق الجدار اللثوي تقريبا 3 ملم لنقدر نطبق السنو بلو تكنيك. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. نترك الحديث عن تقنيات اللايرنج بالنسبة للأسنان الأمامية للمحاضرة القادمة. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.